وزير الجالية المغربية بالخارج عبد اللطيف معزوز بزيارة عمل لهولندا. في بدايتها التقى اليوم في بن بوش وأوتريخت عددا من أفراد الجالية المغربية في الأراضي المنخفضة، وبحث معهم الإشكاليات المرتبطة بالأزمة العالمية وقضايا الاندماج. من هناك تقرير هاني بزاز، رشيد بالحاضي وأحمد بالحمام. من أصل 380 ألف مغربي مقيمين بهولندا، 150 ألفا يتمركزون بدانبوش، المحور الاقتصادي الحيوي بهذا البلد الأوروبي. حلوا طرفا في هذا اللقاء التواصلي الذي يعنى بقضاياهم، ممثلين في أغلبهم بفاعلين جمعويين ومنتخبين محليين. فقد أتيحت الفرصة وحان الموعد لإسماع صوتهم وعرض أفكارهم بشأن الحلول الكفيلة بالنهوض بأوضاعهم. سيداتي، احنا سعداء بهذه اللقاءات، وهذه اللقاءات بالخصوص في هذه الظروف الصعبة الحرجة اللي كتعيشها الجالية المغربية في أوروبا وخاصة هنا في هولندا. الهولنديين، الدولة الهولندية عندهم أخطاء ديال الحكمة في الاقتصاد، وحنا ما بغيناش هاد شكون اللي كيمشي ضحية ديال هذا التدهور ديال الاقتصاد، كيمشيو فيه المستضعفين ومنهم حنا الجالية. غير اللي تنطلبوا من الحكومة ديالنا تجند يعني، وحنا وراءها. الجيل الثاني والثالث من مغاربة هولندا أفرز أطرا وشبابا بحضور قوي وأداء متميز في كل مجالات اشتغاله، مع حرص شديد على صيانة هويته وتقوية ارتباطه بوطنه. احنا مغاربة وعايشين في هولندا كما قال الوزير، تخرج المغربي من المغرب، زعما عمرك ما تخرج المغرب من المغربي. بالنسبة لنا واخا عايشين في بلاد هولندا في العالم الغربي، كنبقاو مواطنين وكنتبعوا المغرب، وفاش المغرب اللي جا لعندنا راه بالنسبه لنا شرف كبير. أكثر من 13% من ساكنة مدينة أوتريخت الهولندية هم من أصل مغربي، حوالي 70 ألفا يشتغل أغلبهم في التجارة. من حضر منهم هذا اللقاء التواصلي حمل معه أكثر من استفسار وسؤال له علاقة بالقانون والخدمات الإدارية كما بالهوية من لغة، ثقافة ودين. المطالب نتاع المغربيه المقيمه بالبلد الهولندي هو تحسين الوضعيه الاسريه، لان وقعنا في واحد المشكل تاع التفكك الاسري، وهذا راجع لعدم توعيه الجاليه المغربيه، خصوص المراه ولا الرجل ولا الشباب، بواحد الطريقه اللي يستوعبوها. هنايا الاكثريه عندهم نقص في اللغه، خصهم يعرفوا شنو هي المدونه الاسريه. كاين هناك تعبير كبير ديال ارتباط مغاربه هولندا ببلدهم الاصل، وتقريبا التدخلات هم كلها كانت تدخلات حول غيرتهم على بلدهم وحاول ارتباطهم ببلدهم، وكيف يمكن تعزيز هذا الارتباط خاصة بالنسبة للأجيال المقبلة. كما كانت مناسبة كذلك للتطرق لبعض القضايا التي تهمهم هنا بهولندا، واللي هي مواضيع الساعة اللي كتعلق بالضمان الاجتماعي، اللي كتعلق بالمعاشات. بالحوار والتواصل تتعاطى الحكومة المغربية مع قضايا الهجرة. التأكيد يتجدد من هولندا، حيث جالية متعطشة لحلول عملية لملفات في أغلبها اجتماعية. من أوتريخت للأولى، رشيد بالحاضي وأم هاني بزاز.